مما قيل في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاك الهوى فافرح بأنك مغرم، بحب النبي الهاشمي متيم، فيا عز من يهوى الحبيب محمدا، فأحمد أحلى العالمين وأعظم، ويا سعد من جاء المقام يزوره، يصلي بروض المصطفى ويسلم، فمن حل في ربع الكريم وأرضه ينال المنى عند الكريم يكرم، ولز بركاب الصالحين تأسيا، لعلك يا مسكين تحسب منهم، ترنم بحب النبي وآله، ليعلم كل الناس من هو ومن هم. حبيبي يا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.